السلام عليكم ومرحبا بكم في آخر حلقة من سلسلة دار المقاول في الوحدة الخاصة بالمحاسبة العامة. باش نختموا هذه الوحدة غادي نقدموا لكم في هذه الحلقة دي كونساي براتيك، وغادي نطرقوا لهذا المحور من خلال 3 ديال النقط. في النقطة الأولى غادي نقدموا لكم نصائح حول لا تونو ديال لا كونطابيلتي جينيرال، وفي النقطة الثانية غادي نقدموا لكم طريقة لا كونطابيليزاسيون ديال اون اوبيراسيون بشكل صحيح. وكان نقطة ثالثة غادي نذكركم بلي برينسيبال زوبليغاسيون كونطابل. اذا نبداو بالنقطه الاولى واللي غادي نتعرفوا فيها جميع على النصائح حول لا توني دو لا كونطابيلتي جينيرال، واللي هي النصيحه الاولى هي ترتيب لي بيس جوستيفيكاتيف ديال لا كونطابيلتي جينيرال بشكل منظم. فالتنظيم ديال هاد لي بيس كيمكن الشركه من انها تربح الوقت وتفادى الاخطاء. من جهه اخرى الشركات اللي عندهم ان بون ارشيف كينقصوا من احتمال اتلاف او لا بيرت ديال لي دوكيومون كونطابل. ثانيا احترام لو بلان دو كونط. فلو بلان دو كونط بحال اللي سبق لينا وتعرفنا عليه في الحلقات السابقه كيرتب المعاملات حسب اون نومونكلاتور اللي كتحترم لو كود جينيرال دو نورماليزاسيون كونطابل، ولا نيميروتاسيون ديال لي كونط كتمكن من تصنيف المعاملات. لو ريسبي ديال لا بريزونطاسيون دو بلان دو كونط كتمكن من توحيد المعاملات المحاسبيه. ثالثا استعمال ان بون لوجيسيال كونطابل. فالبرنامج كيمكن الشركه من ربح الوقت والتقليل من احتمال وقوع الخطا الناتج على استعمال الاوراق والتسجيلات اليدويه. لو لوجيسيال كيمكن الشركه من الرفع من الانتاجيه ديالها وتحسين لي بيرفورمانس ديالها، لذلك هو ضروري بالنسبه لكل الشركات. رابعا لا توني اجور ديال لا كونطابيلتي جينيرال. من المهم جدا ان الشركه تقوم بتسجيل المعاملات ديالها في وقت الوقوع ديالها، فهذا الشيء كيمكنها من تفادي النسيان والاخطاء. خامسا اعتبار لا فيسكاليتي خلال لا تونو ديال لا كونطابيلتي جينيرال. خاص الشركه تاخذ بعين الاعتبار لي زوبليغاسيون فيسكال في لا كونطابيلتي جينيرال، حيث كل انغيسترمون كونطابل خاص يتم التعليل ديالو ضريبيا. واخيرا مراقبه لي سول ديال لا كونطابيلتي جينيرال بانتظام. فهذا لو كونترول غادي يمكن الشركه من كشف الاخطاء والقيام بالاصلاحات اللازمه في الوقت المناسب. وندوزو دابا للنقطه الثانيه واللي غادي نقدموا لكم فيها طريقه تسجيل معامله في لا كونطابيلتي جينيرال بطريقه صحيحه. وهذا الشيء كيتم اولا بتحديد لي زومبلوا ولي ريسورس المتعلقين بالمعامله. ثانيا تحديد نوعيه لي كونط المتعلقين بلي زومبلوا ولي ريسورس اي كور تيرم او لون تيرم. ثالثا تحديد ارقام لي كونط المتعلقين بالمعامله. رابعا ديبيتي وكريديتي لي كونط اللي سبق لينا وحددناهم. واخيرا مراقبه توازن ليكريتور كونطابل حسب لو برينسيپ ديال لا بارتي دوبل. وندوزو دابا للنقطه الثالثه واللي غادي نقدموا لكم فيها تذكير ديال لي زوبليغاسيون كونطابل ديال الشركات، واللي هي اولا احترام لي برينسيپ ديال لا كونطابيلتي جينيرال، واللي هما لو كو هيستوريك، لا prudence, la clarté, la continuité d'exploitation, la permanence des méthodes, la spécialisation des exercices ou l'importance significative. وهنا كنشيروا بلي ان هاد لي برينسيپ سبق لينا وتعرفنا عليهم في الحلقه الاولى ديال هاد الوحده. ثانيا لا رياليزاسيون ديال لانفونتير فيزيك دي زاكتيف باش تاكد الشركه من لا رياليتي ديال الثروات ديالها وتقوم بلي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون نيسيسير. ثالثا تهيئ لي كونط انويل ou les états de synthèse أي le bilan, le compte de produits et charges, le tableau de financement, l'état des soldes de gestion et l'état des informations complémentaires. رابعا l'enregistrement chronologique ديال les mouvements أي تسجيل المعاملات حسب التسلسل الزمني ديالها. واخيرا la tenue ديال les livres légaux أي le livre journal et le livre d'inventaire. وبالنسبه للشركات اللي عندهم تحصيل سنوي اكثر من 10 مليون درهم لو مانيوال دو بروسيدور. وفي الاخير غادي نقدموا لكم بعض النصائح العامه، واللي هي ما تنساوش لي زوبليغاسيون فيسكال ديال الشركه خلال لا تونو ديال لا كونطابيلتي جينيرال. من الاحسن تهيئوا دي سيتواسيون انترميديير اللي غادي يمكنوكم من مراقبه لا سيتواسيون فينانسيير اي كونطابل وتصحيح الاخطاء. والى اقتضى الحال استشروا مع ان اكسبير إلا شكيتوا في بعض المعاملات أو الواجبات المحاسبية والضريبية. إذا كخلاصة لهذا المحور
تعرفنا في النقطة الأولى على نصائح عامة حول لا تونو ديال لا كونطابيلتي جينيرال، واللي هي ترتيب لي بيس جوستيفيكاتيف ديال لا كونطابيلتي جينيرال بشكل منظم، احترام لو بلان دو كونت، استعمال ان بون لوجيسيال كونطابل، لا تونو اجور ديال لا كونطابيلتي جينيرال، اعتبار لا فيسكاليتي خلال لا تونو ديال لا كونطابيلتي جينيرال، واخيرا مراقبة لي سولد ديال لا كونطابيلتي جينيرال بانتظام. وفي النقطة الثانية قدمنا لكم كيفية تسجيل معاملة في لا كونطابيلتي جينيرال بشكل صحيح، وذلك من خلال تحديد لي زومبلوا و لي ريسورس المتعلقين بالمعاملة، تحديد نوعية لي كونط المتعلقين بلي زومبلوا و لي ريسورس، تحديد ارقام لي كونط المتعلقين بالمعاملة، ديبيتي و كريديتي لي كونط اللي سبق لينا وحددناهم، واخيرا مراقبة توازن ليكريتور كونطابل. وكان نقطة ثالثة ذكرناكم بلي زوبليغاسيون كونطابل واللي هما احترام لي برينسيپ ديال لا كونطابيلتي جينيرال، لا رياليزاسيون ديال لانفونتير فيزيك دي اكتيف، تهيئ لي كونط انويل و لي زيتا د سانتيز، لونجسترمون كرونولوجيك ديال لي موفمون ولا تونو ديال لي ليفر ليغو. وفي الاخير عطيناكم بعض النصائح العامه بحال استشاره دي زيكسبير في بعض المعاملات والواجبات، احترام لي ديلي فيسكو الى غير ذلك. الحلقه ديالنا وصلت للنهايه ديالها، كنعطيوكم موعد في لا بلاتفورم دار المقاول للاجابه على الاسئله ديالكم من خلال الشات، وكندعيوكم ايضا للمشاركه في الكويز المتواجد في نفس الموقع. كنشكركم على حسن التتبع ديالكم خلال هذه الوحده، وكنتمناو بلي هاد الدروس كانت مفيده لكم، وشكرا.